يما يا الولد ابني، يما وياك شمال الموت ما ياخذني وياك. تقول له فرقاك سلاني يا جاسم حيل فرقاك يا يما. بويا ما يردون بعد ايس يا قلبي ما يردون. يقطعون بدموم من عوايدهم يقطعون. بعد شو تقول زينب الصبر عليها، تقول اعزاز الاولاد يا يما وداعت الله اعزاز الاولاد. تراد يما تراد وقت الضياع يجدوم والولد تراد يا ابني. هذا امل كل ام بابنها، لما تكبر يصير لها خيمه يصير لها تجوى، يجي لجنازتها تقول له يما عبالي يا يما الصير جناز او تهيل تراب قبري ويا العزاز. يما ردتك نعشي علمتونك تشيله وتراب اللحد بيدك تقيلها. وامك يا يما مسذليله ذليله يا ابني. وتواتع عينه قضينا بجي وتواتع عينه. صارت حزينه وحش بيوتنا وصارت يما حزينه. المام خلفات الله يعين قلب المام خلفات. الله يساعدك لعدك وحيد، والله يساعد كل ام فاقده ولد. تقول الولد مات بعد شل بحياته والولد مات. سهرة هواي عين عليك يا ابن سهرة هواي. وتضيع رباي شلون تعوفني يما وتضيع رباي. محنية على وليده تقول لي زينب مولاتي زينب مر خصتك اريد اخلي راسه بحجري، هذا اخر وداع. ضمته الى صدرها خلت راسه بحجره تقول له بشيلة امك يما بشيلة امك تعال تغطى يا ابني بشيلة امك. وحيل الشماك يا الولد يا ابني يا يما وحيل الشماك اريد اشبق عليك وحيل الشمك. اخ تقل الوقت ذبني عقب عينك يا يما الوقت ذبني. بالبيت يا ابني ظلت ريحتك بالبيت يا ابني. تقل بوقت الغروب مو زين الونين بوقت الغروب. والله متعوب قلبي من المصايب والله متعوب.
كل احنا ننسى الآلام، لكن الأم ما تنسى تظل تحن وتئن على وليدها. تبقى بين 4 جدران، ما تنسى لو 100 سنة ما تنسى الولد. تقول له وحيد وعز عندي من العذيب، وما ظنيت بيك شح نصيبي. بعد شو تقول؟ تونين يم الولاد ما بطل ونينك، سهران عقب الولد ما غمضت عينك، سهران عقب الولد بالليل، سهرانة ما غمضت الجفن وتونين، حزنانة تتذكرين الولد قعدته ويا اخوانه، إلى مواقف ويا ابنها ويا اخوانه، تبكين طول الدهر ما يبطل ونينك. تعرف الام ما يهدى لها بال اذا ما تجلب بصاويبه وتشوفه تعاتب بيه، تقول له يما جاوين جاوين ذاك الربا والليل السهر تعليك، يما عليك متعلق برقبته بالقاع ما خليك، مقتول جابوك لي يا ابني وجلب بيك يما يا يما، اما وجلب بيك يا ابني. اريد امر على الابو هم الى طلب على الابن ولا حق الابنه. ونرجع للسيدة رقية. اليوم 5 صفر، واليوم وفاة عزيزة الحسين، هاي المدللة الصغيرة. الأبو يوقف على وليده يقول له ابويا مثل المسودن يا ابن ظليت، ابوياي مثل المسودن يا ابن ظليت، ما ودي اطبن بعدك البيت يا ابويا، ابويا يا ريت يا ريت مت وياك يا ريت. ما يرد له جواب من وليده، يقول له ابوك انا على بختك للكبر ربيتك وردتك، ابويا حاكين حاكين فدوى حاكين كتلتني سكتك يا ابويا، حاكيني كتلتني سكتك. الروح الرقية سلام الله عليها، اللي عنده حاجة بعد يخلي يقدم العزيز الحسين. واليوم شاهدت انا بسوريا ربعنا قدام الحسين ملا احمد الخيقاني شيخ على السماء، واليوم قايمين مجلس في حرم زينب من البارحة، وهنيئا لهم. انا وحق الزهراء ترى اسمي اجوا ودعوني هناك بسوريا، لكن ما رحت من اجل هاي المجالس بقيت. هنا رقية امها تسمى ام اسحاق، كانت زوجة للامام الحسن المجتبى، لكن ما صير عندها خلفه من الامام الحسن. قالت له ابا محمد اما تدعو لي ان يرزقنا الله جنين من عنده؟ قال لها من هذا الامر محال، من بعدي تتزوجين من اخي الحسين وتنجبي منه طفله. يقول بعد استشهاد الحسن 1 أو 2 يقول تزوج منه الامام الحسين بابي وامي، الى ان حملت زوجته ام اسحاق ووضعت طفله سماها فاطمه وكناها برقيه، لكن معتز بها الحسين. عمرها 6 أشهر تيتمت من الام، فقدت الحنان، لكن الامام الحسين اغناها عن حنان الام. احتضنها الانفاس الالطاف، عاشت تحت وظل كنف ابي عبد الله الحسين. هاي الطفله الصغيره بابي وامي، وقت الصلاه تجي تفرش السجاده لابوها الحسين، تقول لابويا تفضل صل ابو علي، فسموها مدلله الحسين. تقول لي واجعلني واجعلني اي على كيفك من تجرين. نيالك على العبرة مرحومة إن شاء الله.
يوجعني على كيفك من تجرين يوجعني. تقول روح عني روح عني غيب خذ التراج وروح عني. هذا ما عنده رحمة بقلبه كله قساوة، قام يلح وياه بالتراج وهي ترفع. تقول له بداية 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 تجر التراج وياي بداية. أنا أخذت التراج ليش ما تفرين مع العيال؟ تقول له بعد ما جاي بعد ما جاي للمنتظر أبوي وبعد ما جاي أنا منتظر أبوي الحسين. يا حسين صيح يا حسين.